السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. النهاردة إن شاء الله هنعمل مع بعض منين سادة. معانا 3 كوبايات من الدقيق، كوباية من الزيت، ومعلقة كبيرة من السمنة، ودي مية دافية للحاجة، معلقتين من السمسم، معلقة كبيرة خميرة، ومعلقة كبيرة من السكر، ومعلقة صغيرة ملح. المكونات زي ما احنا شايفين معانا بسيطة خالص. هبتدي اجيب البولة بتاعتي اللي هعجن فيها، وهنزل اول حاجة ب3 كوبايات الدقيق بتوعي، 3 كوبايات كبار من الدقيق. هننزل بيهم كلهم مرة واحدة. بعد كده هحط معلقة الملح، معلقة صغيرة، ومعلقة كبيرة من السكر، ومعلقة كبيرة من الخميرة الفورية. هخلط المكونات دي اقلبهم مع بعض كده تقليبة خفيفة قبل ما انزل بباقي المكونات بتاعتي. دلوقتي هنزل كوباية الزيت بتاعي، ده زيت عباد الشمس، ودي زي ما قلت لكم معلقة كبيرة من السمنة عشان تدي ريحة حلوة للمنين بتاعي. هبتدي اخلط العجينة بتاعتي. المية اللي معايا دي لو احتجت هزود منها، ما احتجتش مش هزود، وهي في الغالب مش هتحتاج المية. هبتدي اخلط العجينة بتاعتي كويس. طبعا انا مش بعجن، انا مجرد بخلط، بدخل الزيت مع الدقيق وباقي المكونات، لكن مش عجين. انا بس بدخل المكونات كلها مع بعض تلم على بعض معايا، مش محتاجة ان انا اعجن زي العيش. انا هنا حطيت معلقتين كبار من السمسم، لو انت حابة تستبدليهم بكمون، بشمر، بينسون، اللي انت حابه. لو حابه تغيري يعني، لو حابه تدخلي فيها حبه البركه برضو ممكن، حابه تعمليها ساده خالص من غير اي بذور، دي حاجه ترجع لك طبعا زي ما بتفضلي. لكن السمسم احنا عارفين ان هو بيدي قرمشه حلوه في المنين، كمان بيدي قيمه غذائيه للمنين بتاعي. السمسم مصدر هايل على فكره للكالسيوم، فحلو ان انا استعين بيه في الاكلات بتاعتي. كمان لما بيدخل جوه العجين بيكون افضل، لانه لما بتحط على الوش معظمه بيقع بعد كده، لكن لما يدخل في العجينه بضمن ان هو المنين بتاعي هحتفظ بيه. كمان بيدي قرمشه حلوه بعد السوا. انا حسيت ان العجينه لينه شويه، فهزود نص كوبايه من الدقيق تاني الم بيها العجين. زي ما احنا عارفين نوع الدقيق بيختلف في امتصاصه للماده الدهنيه بتاعتي. يعني في دقيق ما بيمتصش الماده الدهنيه قوي، وفي دقيق تاني بتبان فيه بسهولة اي مادة دهنية. فلو حسيت ان العجينة بتاعتي لينة بزيادة ممكن ازود شوية دقيق كمان، مفيش اي مشكلة. وهرجع تاني اخلط المكونات والم الدقيق مع باقي المكونات بتاعتي لغاية لما تبقى معايا عجينة متجانسة. طبعا هو بيبقى لين شوية، قلت لكم المنين حاجة وعجينة بتاعت العيش حاجة تانية، بيبقى نسبة الدهون فيه عالية، ودوت اللي بيخليه ناشف ومقرمش زي ما احنا عارفين. طبعا بعد ما اخلص هسيب العجينة بتاعتي ترتاح نص ساعة قبل ما ابتدي اشكلها وارصها في الصواني. المنين ده بيبقى لطيف جدا لما تقدميه مع الشاي كده، خاصة ان احنا دلوقتي في الشتاء وبنشرب مشروبات دافية كتير ومنها الشاي طبعا، فبيبقى حلو لما يتقدم جنب الشاي، حاجة حلوة ومغذية.
وفي نفس الوقت بتبقى حاجة سناكس كده بين الوجبات لطيفة. دلوقتي خلاص انا خلصت العجينة بتاعتي، جهزتها. هسيبها ترتاح زي ما قلت لكم نص ساعة، وبعد كده نرجع نشتغل فيها ونشكلها. ودلوقتي بعد ما العجينة بتاعتي ارتاحت نص ساعة، هبتدي اخدها واحطها قدامي، وهبتدي اقسمها ل4 قطع متساوية. هشتغل على كل قطعة منهم اشكلها، وبعد كده اخد واحدة ورا واحدة. العجينة عليت زي ما احنا شايفين اهي شوية، حجمها زاد لكن مش بتترفع قوي زي العجين بتاع العيش، وده لان نسبة المادة الدهنية فيها زيادة. هعملها كده 4 كرات، وهاخد واحدة واحدة وابتدي اشتغل فيها. دي اول قطعة ابتدي ابرمها كده، اعملها رول، هضغط عليها وافرد فيها لغاية لما اعملها رول بالسمك اللي هشوفه دلوقتي، علشان ابتدي اقطعها لوحدات المنين بتاعتي. مهم جدا وانتي شغالة فيها انك تضغطي عليها كويس علشان ما يبقاش فيه فراغات في العجين، فلما تدخل الفرن تبقى شكلها مظبوط ومتناسق. هفرد كده في الرول بتاعي لغاية لما اوصله للسمك اللي انا عايزاه. ممكن تبلي ايدك زيت وانت شغالة كده، تفردي بيه العجينة عشان ما تلزقش في ايدك. وكمان دهنة زيت على وش العجينة دي بتخليها تتحمر وتقرمش السطح بتاعها، وبيبقى لونها احلى كتير لما تدخل الفرن. دلوقتي هبتدي اخد الطرف بتاع العجينة بقطعه، وابتدي اقطع بقية الرول بتاعي لوحدات صغيرة بالسمك اللي احنا شايفينه دوت. السمك ده كفاية كويس قوي، لو انت حابة تزودي عن كده تخليها اكبر شوية مفيش مشكلة. وبرضو بسيب الطرف على جنب، هدخله في العجينة اللي بعدها، وباخد الوحدات بتاعتي دي برصها في الصينية بتاعتي اللي هدخلها الفرن. هسيب مسافة صغيرة سنتي واحد بين كل قطعة والتانية، لان المنين حجمه مش هيزيد لما يدخل الفرن كتير، هيزيد بنسبة بسيطة قوي. طبعا انا مجهزة الفرن بتاعي مشغلاه على درجة حرارة 200 علشان ادخل فيه الصواني دي تستوي. هحطها على الشبكة اللي في نص الفرن، بتقعد من 25 دقيقة لنص ساعة بالظبط في الفرن علشان تستوي وتاخد اللون الذهبي الحلو اللي انت عايزاه. هرص القطع بتاعة المنين بتاعتي، وبعد كده هبتدي اخد القطعة التانية من العجين واعمل فيها نفس اللي عملته في القطعة الاولانية، بفردها رول واقطعها لقطع صغيرة وارصها في الصينية. واخد العجين قطعة ورا التانية لغاية لما اخلص الكمية بتاعتي كلها، وارصها في الصواني بتاعتي اللي هتدخل الفرن. طبعا منين دوت بنفس العجينة دي، لو انتي حابة تعمليه تحشيه عجوة ممكن جدا، هنبقى نعمله ان شاء الله في فيديو تاني برضو، هيبقى حلو ومختلف. والعجوة طبعا زي ما احنا عارفين البلح مغذي جدا، وبيدي قيمة غذائية عالية لأي أكلة بيدخل فيها. هشتغل بقية العجينة بتاعتي لغاية لما اخلص الكمية كلها، وهسيب الصواني ترتاح ربع ساعة قبل ما ادخلها الفرن،
ربع ساعة بس مش اكتر. وبعد كده ادخلها الفرن على درجة حرارة 200 زي ما قلت لكم لمدة 25 لنص ساعة على الشبكة اللي في نص الفرن. خلاص كده انا خلصت الكمية بتاعة العجين بتاعتي كلها، رصيتها في صينية، بضغط عليها كده ضغطة خفيفة بس علشان ما تبقاش عالية قوي لما تدخل الفرن. وبعد ما اسيبها ترتاح زي ما قلت لكم ربع ساعة ادخلها الفرن. وده شكل المنين بتاعي بعد ما استوى وطلع من الفرن. شايفين مستوي ولونه ذهبي وحلو قد ايه. كمان طعمه هايل، هتلاقوه مقرمش وبيدوب في البق دوب. جربوه ان شاء الله هيعجبكم، وعايزه اسمع تعليقاتكم واعرف ايه رايكم فيه بعد ما جربتوه. وما تنسونيش في الاشتراك وتفعيل صوت الجرس ومتابعتي في الفيديوهات الجايه باذن الله علشان تشوفوا كل جديد هنعمله مع بعض. ده شكل المنين بتاعتي بعد ما حطيته في طبق للتقديم. لونه تحفه وطعمه كمان تحفه، هيعجبكم جدا. جربوه مش هتندموا، هستنى رايكم. وبألف هنا وشفا ليكوا تاكلوه مع حبايبكم وتتبسطوا مع بعض ان شاء الله.